السلام عليكم ورحمة الله. أنا توني نازل مطار الملك خالد الدولي، كنت في رحلة خارجية. اليوم سوف يتم تطبيق الفيزا السياحية لزوار المملكة العربية السعودية، يعني التأشيرة تحصل عليها من المطار. لمن؟ لمواطني 48 دولة، منها 38 دولة أوروبية و7 دول آسيوية وأمريكا وكندا ونيوزيلندا واستراليا. تحصل على الفيزا من المطار، يسمونها تأشيرة الفيزا السياحية. مدة الإقامة في البلد 90 يوم، على أن لا تتجاوز 180 يوم خلال السنة كاملة. تحصل على التأشيرة عند وصولك مطار الملك خالد الدولي بالرياض، أو مطار الملك عبد العزيز الدولي بجدة، أو مطار الملك فهد الدولي بالدمام، أو مطار الأمير محمد بن عبد العزيز بالمدينة، أو منفذ جسر الملك فهد، أو منفذ البطحة. تحصل على التأشيرة من نفس هذه الأماكن. الدول اللي يشملها القرار سوف تشاهدها في آخر السناب في القرار. بالنسبة للدول الغير مشمولة، فبإمكانك تحصل على الفيزا السياحية للمملكة العربية السعودية من إحدى سفاراتنا أو قنصلياتنا في بلدك نفسها. هذه بوابة الوصول الصالة الدولية لمطار الملك خالد. استعدادات مطار الملك خالد، هذه المسارات: المسار الأول استلام الأمتعة، المسار الآخر الرحلات الدولية المواصلة، التأشيرة عند الوصول للحصول على الفيزا. تتبع هذه الأسهم حتى تصل إلى مبتغاك. حي الله الجميع.